القصة أولها مش في المحيط، القصة بدايتها في لندن، في الدور الثاني من المتحف البريطاني، قدام قطعة خشبية غامضة رقمها 22542، غطا تابوت لكاهنة مجهولة، بس العاملين هناك سموها اسم تاني، الموميا المنحوسة، لأن تاريخها كله نهايات مش مفهومة ومأساوية. أول واحد احتفظ بيها اختفى حرفياً، اختفى من غير أي أثر. المصور اللي حاول ياخد لها أول لقطة الفيلم اتحرق، وهو نفسه مات بعدها بأيام. والأغرب إن أي حد لمسها اتعرض لفقر مفاجئ، أمراض غريبة أو مصير مأساوي ملوش تفسير. المتحف عمره ما اعترف رسمياً، لكن جوه القاعات الهادية الموظفين حكوا روايات محدش كتبها في أي تقرير. وهنا ندخل على سنة 1912 لما انتشرت إشاعة إن الغطا اتباع لمليونير أمريكي واتهرب داخل صندوق شحن واتحط على التايتانيك علشان يتنقل لأمريكا بعيد عن العيون. وفي الليلة الأخيرة بعض الناجين قالوا إن الصحفي ويليام ستيد كان بيحكي للركاب عن لعنة الموميا، وقال جملة غريبة جدا: الأشياء اللي بتخرج من المقابر ساعات بتسافر لوحدها. بعدها بساعات السفينة نادت بأول استغاثة، وفي شهادة نادرة واحد من البحارة قال إنه شاف صندوق كبير بيتحرك لوحده وسط الفوضى من غير ما حد يلمسه. ساعتها الناس آمنت إن اللعنة هي اللي حكمت على أعظم سفينة إنها ما توصلش. لكن المفاجأة، ده كله كان مجرد أسطورة. سجلات شحن التايتانيك فاضية ما فيهاش أي موميا، وغطا التابوت عمره ما ساب لندن. الموميا عمرها ما ركبت التايتانيك، دي الحقيقة. بس الخطر الحقيقي إن اللعنة مش محتاجة سفينة عشان تتنقل، هي بس محتاجة حد يسمع قصتها.